Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir le récit. النص السردي. تعريفه مكونات الخطاطة السردية. مرادفات مكونات الخطاطة السردية. 1. Qu'est-ce qu'un récit؟ ما هو النص السردي؟ 2. Les étapes du schéma narratif. مراحل البنية السردية. ثالثا مرادفات أجزاء المكونة للبنية السرديه، الاسماء المختلفه اللي كنعطوا لكل جزء. هذا الدرس مهم بالنسبه لي زيليف دو لا بروميير اني، عندهم لو كونت في الدوره الاولى، عندهم لو ريسي الدوره الثانيه. دوزيام اني عندهم النص المسرحي هو سي ان ريسي، هو نص سردي. تروازيام اني عندهم الدوره الثانيه عندهم لو ريسي النص السردي. بيان كومونس ان شاء الله. ريسي، لو ريسي هو اي نص كيعاود لنا واحد القصه، واحد الحكايه، كتسمى ان ريسي. Tout texte qui raconte une histoire, ça s'appelle un récit. نص سردي. La narration هو واحد لا ناراسيون، واحد السرد، غولاسيون اما كتابيه او شفويه لقصه. بحال لو كونت هو سيت اون ناراسيون ايكريت ديال واحد القصه. بيان حدث، سفر، رحله، غرق، زواج. دونك ريسي دو فواياج، نص سردي كيعاود لينا سفر. ريسي دو سورتي، نص سردي كيعاود لينا خرجه. ريسي بوليسيي، تروازيام عندهم القصه البوليسيه. ريسي دو في، قصه حياه. ريسي دو في، لو كونت اوسي. لو شيما ناراتيف كومبورت 5 étapes. البنيه السرديه او الخطط السرديه تضم 5 مراحل. 5 مراحل كنسموه ان شيما كينير خماسي. اولا لا سيتوياسيون انيسيال، الوضعيه البدئيه. اش كنتكلموا على كي لي بيرسوناج، كنتكلموا على او المكان، كون متى الزمان، كوا نتكلم عن ماذا. Au début de l'histoire, on apprend qui est le personnage principal. بداية القصة كنعرفوا شكون هو الشخصية الرئيسية. Il peut y en avoir plusieurs، يمكن يكونوا بزاف. الظروف هما المكان أو العصر اللي دارت فيه الأحداث. La situation des personnages، الوضعية ديالهم، فقير، غني، طفل، أب، خادم، مالك، الوضعيه الاجتماعيه ديالو. il y a une certaine stabilité، كاين بعض الهدوء، بعض الاستقرار في هذه البدايه، ما كاين حتى شي مشكل. tout se passe bien. le sentiment que tout peut durer comme cela de manière permanente، يعني الانسان كيظن بان هذا الشيء غيدوم هكذا، دونك طريقه دائمه، دونك ما غيكون عنده حتى مشكل. واحد النهار كيوقع واحد البروبليم، غادي ندوزو ليفينمون اناتوندو. Deuxième étape, élément perturbateur، الحدث المشكل. Qu'arrive-t-il؟ اش وقع؟ Qu'arrive-t-il؟ Donc, quelque chose survient d'un seul coup، واحد الحاجة كتجي مفاجئة. Il provoque une rupture de la stabilité، وكتعطينا واحد عدم الاستقرار. L'action est alors déclenchée، يعني الأحداث كتنتج على هاد المشكل هذا، كنقلبوا على الحل او هي النتائج ديالو. ليليمون بيرتورباتور موديفي لا سيتوياسيون انيسيال، هو كيغير لنا الوضعيه البدئيه. دابا غنمشيو لي بيريبيسي او بيان الاحداث. كو سو باستيل الوغ، ملي وقع هذا المشكل اش وقع من بعد، النتائج ديالو. il s'agit de toutes les actions qui ont lieu alors، يعني جميع الاحداث اللي نتجت عليه. لي بيرسوناج طون دو تروفي ان نوفيل ايكيليبر، شخصيات كيحاولوا يلقاو استقرار جديد، هدوء جديد، العوده الى البدايه، دونك لحل المشكل. pour résoudre le problème، résolution الحل. دونك la situation trouve un nouvel équilibre، الوضعيه كتلقى توازن جديد grâce à l'intervention de certaines personnes، نتيجه لتدخل اشخاص اخرى، ou parce qu'elle ne peut plus continuer، وبان هذا المشكل، هذه الوضعيه ما يمكنش تستمر هكذا، غادي نوقفوا هنايا. دونك لا ريزولوسيون كتجي النهايه، لا سيتوياسيون فينال، الوضعيه النهائيه. ليستوار اي تيرميني، كتنتهي القصه. لي بيرسوناج سون هورو او مالورو، الشخصيات هي حزينه او سعيده. والكاتب نو دون افوار لو طابلو دي نوفيل سيتوياسيون ستابل، كيتكلم لنا واحد عوده الى وضعيه جديده ديال البدايه وديال الاستقرار. ديفيرون دو لا سيتوياسيون انيسيال، كتكون مختلفه شويه على البدايه او كنرجعوا كما البدايه. غادي نمشيو للمرادفات، كل مرحله عندها اسماء مختلفه، دونك حفظوهم مزيان. دونك ديفيرونت ابيلاسيون، تسميات مختلفه. اجزاء البنيه السرديه. لو ديبي، البدايه. لا سيتوياسيون ستابل، الوضعيه المستقره. ليكيليبر، التوازن. لا سيتوياسيون انيسيال، الوضعيه البدئيه.
l'état initial الحالة البدئية. دابا غنمشيو للمشكل. problème مشكل. déclencheur de l'action حدث غيعطينا أحداث غينتج لنا أحداث متوالية. élément déclencheur العنصر المشكل. élément perturbateur عنصر الاضطراب perturbation اضطراب. événement inattendu حدث غير منتظر. événement imprévu غير متوقع. transformation تحول. modification تغيير تحول. changement تغيير. déséquilibre فقدان التوازن. Donc troisième étape on les appelle les actions bien les péripéties أحداث أو الأحداث اللي نتجت على المشكل le problème bien le changement. bien 4 عندنا la solution الحل. résolution حل. élément de résolution عنصر الحل. آخر étape la fin النهاية. l'état final الحالة النهائية. situation finale الوضعية النهائية.